اوكي بصير لما بضلك تطلع. هلا انا عندي تيشرتات انه ابيض واسود، انه خلص بيخلص الكولكشن بيخلص الكولكشن يعني. ابيض اسود رمادي ما بلبس غيره. فعندي الهاتس كمان نفس الشيء وما بدي هات فيها. طب اذا بدك تتهور شو بتلبس لون؟ اتهور كحلي ازرق. ما بتهور كتير. انا بحب الاصفر بس لانه لوجو الشركه تبعي. But you know, it says a lot about your DNA and the personality, knowing and working with you. This is what you're wearing, or what you wear is very much in line with how you take photos. Very sharp, very clean, very edgy statement. I like it. مزبوط. بس برأيك انه الواحد لما بيلبس كتير بيكون كلاسيك؟ شو بتكون شخصيته برأيك؟ هلا in general المعروف على الكلاسيك هو شخص كتير واضح بمساره، كتير بيعرف where he wants to go, but at the same time بيجوز يكون عنده شوية خوف انه يطلع من منطقة الارتياح تبعيته. But knowing you, you're not that. ما هي كمان الكرياتيفيتي. بس انا بعتقد يمكن لانه انا بلاقي حالي كرياتيف بشغلي، بس بشخصيتي. نحن بلشنا البودكاست دغري هيك. It looks like it. أول شيء thank you عايشة رمضان for coming to my podcast. My pleasure. وأنا I love to start immediately هيك بلا مقدمات. وصار العالم بيعرفوكي already يعني. بلشتي as a fashion designer وانتقلتي لهيك عالم الهيلينج وروحانيات شوي وساوند هيلينج تستعمل كتير تكنيكس. بس قبل ما نبلش بهالمواضيع بدي اقول لك انه coincident عيد ميلادي اليوم. You're kidding. Happy birthday. Thank you. بس شوفي كيف ثاقبت. There's no coincidences. صح؟ It's your new birth date. انه كيف اجلنا البودكاست انت اجلتي. قلت خلص هي قصدتها مع انه ما بتعرفي. بس انه شوفي كيف ثاقبت. Wow. Happy birthday. Happy be earth date. اوكي. You're here on this earth. It's a gift. هيدي هدية من الله. أنت واحد بيلاقي بيكتشف حاله بمعنى السلف أويرنس، يعني إنه أنا موجود. أنت حكيتي كتير عن الأطفال كيف أول ما يخلقوا they seek love، بدوروا على what's the word in Arabic لأنه ما نجرب نحكي بالعربي قد ما فينا. من عيوني. إنه validation، بس ما بعرف شو معناتها. انه انا موجود وانا عطول مع الاهل بيدوروا انه ياخدوا القبول. هاي الكلمه اللي عم دور عليها. ف قد ايه بضل، وانت حكيت عن هالموضوع انه ممكن واحد يوصل لعمر بال20 وبال25 يمكن بال30 وبعده عم بدور على القبول ويكتشف حاله كإنسان انه انا I deserve وانا يعني مش ضروري انه لازم اخد قبول العالم لكون انا موجود. في ناس بتموت وما بتكون لقت هيدا الشيء للأسف، بس هيدا بيكون جزء من السول بلان تبعها أو رحلتها الروحية. هلأ نحن لما نخلق الماما والبابا بيكون عندهم أدوار كتير معينة محددة. هن بيكونوا tools مثل أدوات لحتى يوصلوا لنا. الماما توصل لنا الحب والرعاية، البابا يوصل لنا الدعم والأمان والانتماء. That's why كل واحد عم يلعب دور كتير كتير مهم. اللي بيصير ومن اللي لاحظته من جلساتي إنه عادة عم بيكون في واحد منهم خلينا نقول مقصر بدوره. أنا لا أعني إنه هن they do it قصداً، بس بيجوز لسبب كتير كتير بريء، إنه مثلاً البابا بيشتغل أو الماما مرضت أو مثلاً دغري جابت أولاد من بعدك مثلاً، فما لحقت كتير تعطيك الاهتمام. يعني أشياء ممكن تكون صغيرة وأشياء ممكن تكون كتير كبيرة بتعمل صدمات عند الطفل، لأنه بيصير في عنده نقص معين. يعني الشيء اللي هو كان المفروض ياخده من الماما والبابا صار مقطع أو ناقص أو رايح كله على بعضه، خاصة كل ما هالفرد يعني الأم أو الأب اختفى من حياة الشخص. ممكن في كتير أولاد أهلهم يعني أبوهم بيتركون أو أمهم ما بعرف شو بصير معه أيا كان. هلأ هيدا الطفل بيكبر عم بيدلوا يدور على outer sources، يعني موارد خارجية تتعبي له هيدا الفراغ. and الموضوع ممكن كتير يتطور. ممكن يصير على الأقمار، ممكن يصير على الجنس، ممكن يصير على علاقات in and out. ممكن تعمل ردة فعل عكسية، إنه مثلا وحدة عنا كتير هيك قصص. وحدة أبوها ترك أمها
بتكبر هي بدها تتغدى بالرجال قبل ما يتعشوا فيها. اوكي. فبتصير هي عندها انتقام بدون ما تعرف، بدون وعي. هاي بتصير السلف ديفنس ميكانيزم تبعها، بتصير عم تحمي حالها من انه تنأذى، مش بوعيها، باللاوعي تبعها. فبتصير او بصير ايا كان يعني جنس الطفل بده يحمي حاله، بفوت بعلاقه وبيكون كل شيء تمام، ما بعرف ليه بخربها. وبتشوف في كتير ناس هيك يا so they self sabotage هالعلاقه او ايا كان الشيء، لانه أحسن ما هالشخص يتركني مثل ما تركت الماما. برجع بقول مش بالوعي، مش قاعد يفكر فيها هو يحللها، هيدي باللاوعي تبعها بتكون شربتها من هي وصغيرة، أو هالطفل شرب هالمعلومة من هو صغير، فبيكبر بيكون لا أنا بفضل إني ما انترك بترك. هاي وحدة من كتير كتير أمثلة على كيف طفولتنا وكيف دور الأهل بيأثر علينا لما نكبر. بس شو هالسر انه 90% من الاشخاص الا اللي مش حابب حاله اصلا يعني، بس 90% بيجربوا إن اذا كان بنجاحاتهم او بشغلهم او بعلاقاتهم انه ياخذ القبول من الغير. يعني بتلاقي انه انا عم بشتغل تو اتشيف، لوصل لمحل لهدف معين، لاخذ الموافقه ولاخذ الريورد او الجائزه اللي هي بس عم تعطيني انه انا بستاهل او انا محبوب. فبتلاقي انه ويمكن معظم الاشخاص اللي عندهم نجاح مميز او عندهم تنقول creativity او فن او مميزين بمعنى التالنتد، يعني بتلاقي انه جايين من باك جراوند كمان كانوا بطفولتهم عم بيجربوا ياخدوا الحب او ما عم بيلاقوه، فراحوا عملوا شيء مبدع ليتميزوا. شو هالسر انه نحن كبشر محتاجين على طول هيدا الفاليديشن؟ هلا بس لحتى اعطيك معلومه، اكثر من 90% من البشر ما بتحب حالها. صح، نحن اصلا فكرنا وفهمنا عن حب الذات منه مزبوط ابدا ابدا. بنفكر انه انا بروح اي بامبر ماي سيلف يعني بحب حالي. نو حب الذات الحقيقي له كتير قواعد ولايرز لايرز لايرز، بس ببين عدم حب الذات او قله حب الذات لما يكون الواحد عم بدور على القبول برا. لانه بتصير انت you're not enough for yourself، منك كفايه انه انت تعطي القبول لخطواتك لاحلامك لكل هالقصص. بصير كتير بهمك راي الناس فيك. على فكره كلنا بدون استثناء، يعني من أكبر معالج طاقة لتوني روبنز لأي حدا، كلنا بهمنا رأي الناس فينا. بس اللي بيصير إنه الموضوع بيصير درجات. يعني كل ما نحن تمرنا بهذا الشيء، كل ما حاولنا إنه نحط الإيجو تبعيتنا على جنب ونخفف من هذا الموضوع. بس هاي تجربة إنسانية ما فينا نتجرد منها. يعني نحن جايين على هالأرض لحتى نختبر العلاقات مع بعض. therefore أكيد حيهمني رأيك فيه. هلأ قديش حاسمح له لهيدا الرأي يحطمني أو يعليني أو يعطيني قيمتي بحالي؟ هون بتصير مشكلة أو منا مشكلة. بدنا ننتبه كتير منيح إنه الأصل بالموضوع هو أنا كون قبلاني حالي. بس ما هو لحتى أنا قبل حالي بدي يكون بطفولتي أنا مقبولة. إذا ما كنت مقبولة هون بتبلش رحلة العلاج، لأنه بدي يصير عود هيدا الشيء وزبط هيدا الفكر اللي براسي. إنه إذا حفهمك شيء مثل كتير كتير بسيط. قديش بتسمع أهل بيقولوا لأولادهم إذا ما بتكمل درسك ما بحبك، لحب يلا أعمل جيب الأي بلس لحتى أحبك، كل أكلك لحتى أحبك. كله هيدا انبنى على أساسه الحب المشروط. يعني لحتى أحبك بدك تعمل كذا كذا. فالطفل بيكبر لا يعرف إنه أنا لحتى انقبل لازم جيب علامة كاملة، لازم آكل أكلي، لازم ما كذب، لازم لا. فهون بتنبنى كل هالسايكل تبعيت كيف أنا حانقبل من قبل المجتمع، ابتداء من الماما والبابا. بكبر أنا عطول I want to please people. مش كلنا، بس ما هو في بنرجع نقول كل واحد عنده السلف ديفنس ميكانيزم تبعيته بتختلف عن الثاني، بس لحد كتير كبير. حتى الشخص اللي ما بيهمه يرضي الناس برا، بتلاقي بيدلوا في عنده حدا هيك نقطة ضعفه بيجرب يرضيه. فهون عم ببين لك هالشخص اللي قدامك انه انت بدك تشتغل على حبك الحقيقي لحالك. ليه؟ بالنسبه لي من ربنا ما اللي تعلمناه بالاديان اللي هو بالفطره موجود بقلبنا، اللي هو منحسه بالنبته، منحسه بتطلع فيك بشوف الله فيك. ما انه الله بس اللي على السجاده او بالجامع او بالكنيسه، نو الموضوع كتير كتير اعمق من هيك. بتحسه بالخلايا تبع جسمك. so it's much deeper. لما توصل لهون تفهم قد ايه انت مبارك انك جيت لهون وعندك
رسالة بالحياة بتصير تتغير صورتك، بتصير تتغير نظرتك للأشياء. ببطل يفرق معك قديش فلان عم يعطيني قبوله، ببطل الموضوع طز بمعنى آخر I don't care، مش مهم بالنسبة لي هيدا الشيء. ولكن طالما أنا اخترت هالتجربة الحياتية more or less بدي اهتم بعلاقاتي. يعني ما فيي قول مش فارق معي حدا واعنيها واشتغل على أساس إنه أنا ما بيهمني رأي الناس. خليني اطلع دلك ملاك فوق. طالما نزلت على هالأرض بوعيك أو بدون وعيك، يعني الروح تبعيتنا اختارت تنزل على هالأرض، يعني عندك دروس، هالدروس حتجي عبر الناس وعبر العلاقات. مزبوط. بس لما عم بتقولي انه في ناس خلص بيوصلوا مرحلة انه بطل يهمهم، بس هيدي شيء من مرحلة الاستسلام لانه يجرب يحاول اكتر بالنجاح. وفي ناس بيختاروا طريقين، يا اما بيقول لك انا بدي اثبت حالي عن طريق الهارد وورك والشغل انه اتعلم وانه اوصل لمركز معين، وبالنهاية عم بياخد قبول الناس. او في ناس ممكن ياخدوا طريق تاني، وهذا سؤالي لإلك، انه قديش بتلاقي من الامور اللي انت عم تستعمليها كعلاج كمان هي فيها نوع من انواع الهروب من الحقيقة اللي هي اليوميات؟ يعني بمعنى انه للإنسان يوصل لمرحلة هدوء مع حاله ويحب حاله، انه خلص اترك الحياة وقعد اعمال مديتيشن وقعد بين روحانيات، لانه فعلا الروحانيات هي بتغذي روحه للإنسان وبتعطيه هيدي اللحظات اللي هو بيصير يحب حاله بدون ما انه يضطر يقاتل بالحياة وباليوميات. فعمليا هي نوع من انواع الاستسلام. هيدا very interesting perspective على الموضوع، لأنه it's very far من الحقيقة. هلأ إذا بدك تطلع بالمديتيشن على أنه هو شيء حيحطك باللا لاند، طبيعي بتكون عم تهرب، بالتالي أنت ما عم تعيش الدروس تبعولك صح. بس المديتيشن الحقيقي أو التأمل الحقيقي هو معني بأنه يخليك تتواصل مع صوت روحك. بمعنى آخر بدك توصل لما تعرف أنت ليش هون، ليه عم بيصير معك هاي الأشياء، شو الأمور اللي بدك تغيرها من جوا لحتى يتغير الواقع تبعك من برا، لأنه the universe is your mirror. فبصفي كتير بعيد عن الهروب، بالعكس هي عم تاخدك للمواجهة. ولكن بدل ما تكون عم تواجه بحرب يومية مثل ما 3/4 العالم عم تعمل، يعني بيروح على شغله بيكون عم يتقاتل مع مديره، اقعد مع حالك شوف ليش انت عم تخلق هالواقع تبعك. ليه؟ إذا أنت منك قادر لوحدك، روح اعمل هيلينج سيشنز، ممكن حدا يدلك من جلسة جلستين بتفرق معك فرق كتير كبير. روح اقرأ لك كتاب حتعمل فرق، وكل واحد على حسب مجهوده. المديتيشن منا مخدرات لحتى الواحد يصير on ecstasy ويهرب من هاي الحياة ويبطل grounded. بالعكس، الهول بوينت اوف المديتيشن you ground yourself. شو يعني you ground yourself؟ تصير مثل الشجرة بتتجذر. كل ما تجذرت انت هون عم تعمل عامل اللي بابا كان المفروض يعطيك اياه، انتماء، مثل جذور الشجرة، الانتماء. بشعر انه انا بالمطرح الصح، عم قوم بالدور الصح. طيب ليه عم بيصير معي كذا كذا؟ من هون بتبلش رحلة العلاج الثاني. إذا بدنا نطلع بالمديتيشن على أساس هي هروب، وفي أكيد ناس كتير بتعملها، ما بعمره حيشم ريحة الهيلينج بس إذا هو عم يعملها ليكتشف شو عم بيصير. نحن عبارة عن كون universe. إذا بده يفوت لجوا المديتيشن is one of the best ways. في طرق كتير تانية، يعني جلسات العلاجية ما دايما بيكون فيها مديتيشن، بس بتخليك تروح تواجه حالك بمطارح عتمة كتير. في أمور تانية مثل psychedelics، منا مخدرات بس هي plant medicine. So there's many things as long as الانتنشن من وراها هي healing مش هروب. لأنه هروب عادي، خلاص روح انت، خلاص ما حترجع تجي، أو I don't know وين رح تصير يعني after هيدي الحياة. إذا هالقد الموضوع منك قادر تواجهه، خلاص فل من هون. بس إذا أنت فعلا عندك حب تكتشف شو عم تعمل هون، وهي أحلى هدية، وهيدا السكند بيرث ديت عند أي شخص، بصفي الموضوع beautiful وjoyful رغم الظلام اللي فيه، رغم الشادو اللي رح تشوفه، لأنه الواحد بيصير يواجه حاله. يعني نحن we're not always victims. yeah? مزبوط، صير عم يتعرف على حاله. بس قلتي عن سايكاديليكس اللي هن ممكن أشياء إنه تطلعوا من الواقع بس يكتشف حاله، وهي مرحلة يمكن تكون مؤقتة بالعلاج، أو إذا
الهيبنوتايز هيبنوثيرابي انه كمان مرحله انه واحد ينفصل عن الواقع تبعه ويكتشف حاله من جوا ويرجع يعيد الذكريات اللي كانت بطفولته. اوصف لك اياها شوي احسن. يعني هي مثل كانه انت علقان عم تشوف كل شيء هيك horizontally. خلينا نقول psychedelics او الهيبنوثيرابي او الجلسات بتخليك تعمل زوم اوت لتشوف الصورة كاملة، مش تهرب من الواقع. انت بس بدك توسع نظرتك لتلاقي او لتشوف كيف صار هيك. حأعطيك مثل أوضح. الفرق هو مثل كأنه أنت عم تمثل بالفيلم وبين أنه أنت عم تتفرج على الفيلم. أنت هلأ فهمت هاي الشخصية شو عملت وهيدا شو عملت، وبتتوقع شو الأفضل اللي لازم هاي الشخصية تعمله لحتى ما يفوت بالحيط اتسترا. سو psychedelics الهيبنوثيرابي هالأمور بس بتعمل لك زوم أوت لتشوف what happened وليش صار هالشي ونحن لوين رايحين وشو هو أفضل اختيار لإلي بهاي المرحلة. اوكي، بس كمان بدي ارجع عايشة انه نحن مفطورين على الإيمان بشكل عام، مفطورين إنه نقول سلمت أمري لله، إنه هاي الأمور أنا ما بقدر مش يعني مش ضروري أنا تكون قدرتي أو سويها، فيني سلم أمري لله وفيني أعطي كل هالشي. ومنروح على الإيمان. وحتى مش عم نحكي عن أي دين، إنه يمكن تروحي على أي قرية مش معروفة بتلاقيهم إنه عندهم نوع من الإيمان، لو شو ما كان، لو ما في الله بنظرهم بيخترعوا الله ليعبدوا. ليش؟ ليلاقوا إنه أنا ملجأ لإلي. فهني كمان في نوعا ما كمان لما منفوت بهذا العالم إذا ضلينا فيه، يعني أنا عم بعطي وجهة نظر يمكن مختلفة عن رأيك أنت، انه اذا ضلينا فيه بيكون نوع من انواع كمان عم نبعد نوعا ما عن الواقع اللي نحن كيف فيه. يعني؟ انه انا كل شيء عم بيصير معي له علاقه بقوه، يعني مش يعني عم ترمي الموضوع عن حالك بالضبط. يعني مع هذا انه منه إيمان حقيقي. يمكن شخص بس يمكن شخص مثلا كان مضطر يكون يشتغل أكتر، يعالج نفسه أكتر، أو يدرس أكتر، أو تفايت بهالحياة اللي هي صعبة، فبيرجع بيقول إنه بتعرف شو، أنا مبسوط بيني وبين حالي وبين ربي. إنه خلص أنا باخد ماي ريورد من الله، أو من هالسوبر باور اللي أنا عم آمن فيها. ما هيدا أكبر دليل إنه هالشخص مش فاهم القوانين الكونية اللي هالخالق عطانا إياها لنكون مبسوطين. لأنه الله بكل الأديان والروحانيات والمذاهب، ولما تقعد مع حالك الناس المونكس الصوفيين اللي قعدوا حتى ما يمكن ما قريوا كتاب وراحوا لجوا، هن كله عم يكتشف نفس الشيء عبر آلاف السنين. It is inside you. بمعنى آخر الله وعدك بكل شيء كتير منيح، إذا ما عم تقدر تحصل عليه وانت عم تدلك بالجهد، الميكانيزم تبع الجهد انت في شيء منك فاهمه صح. بدليل ميات الجلسات اللي صرت عم بعملها، اللي شفت الناس واولون انا اللي شفت الناس قديش كانت عم تتعب وبس لما فهموا شوي من القوانين الكونية تغيرت كل حياتهم. بطلت الحياة جهد، بطلت انه خلص هيك الله بده انا بتركها. هيدا اسمه بلادة. ما هو عاطيك قوانين كونية، قال لك أنا معك، حأرشدك أيا كان الموضوع، تواصل معي، بتواصل معك، تواصل معي بس بقلبك، بتواصل معك، بعطيك قد ما بدك، بس بدك تشتغل على حالك. تشتغل لا يعني اقعد اكدح بالشمس من الصبح لليل، هي اشتغل على حالي، اني فلتر معتقداتي، شوف أنا مين، اتواصل مع البشر ومع الحيوانات مع النباتات بطريقة كتير مختلفة. يبطل الموضوع اوتوميتد بس في لحتى اروح على الشغل ارجع بالاخر اخر النهار الواحد يتوفى. لا، صار في شيء اعمق من هيك. لما انا افهم انه المفتاح هو عندي انا، يعني في ما كتير حابه افوت بالاديان، بس في اشياء كتير حلوه بحب كتير اقولها. في حديث قدسي انا كتير بحبه، بيقول أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما يشاء، إن ظن خيرا فله وإن ظن شرا فله. هاي بكل المحتويات بتعني إنه the universe is your mirror. هي يعني أنت شو عم تظن بالكون، ما حنقول الله، حنقول الكون حيعطيك. بتظني إنه كل الرجال خونة، هذا هو الموديل اللي حيطلع لك. بتظن إنه الفلوس شيء كتير صعب تحصل عليه، هيدا هو الواقع اللي رح تشوفه بحياتك. لما تبلش تغير أنت
تعمل جهد تنظف المعتقد تبعك، انت تعمل جهد انه ترجع تتبنى معتقدات جديده، لانه المعتقدات القديمه بيكونوا اخذوها من الماما والبابا والوعي الجمعي. هدول الاشياء ما بتنتمي لإلنا. بس توصل لمطرح تسمع صوت روحك وتقرر انه I want to make a difference. تعرف هاللايف اللي انا عشتها ما عم تناسبني، وعم بلش شوف انه في ناس عم تعيش مبسوطه، معناته انا بحق لي هالشي. so what's wrong؟ وين المشكل؟ بدي غير اللي جوا لا يتغير اللي برا. شو يعني غير اللي جوا؟ يغير فكري، يغير المعتقدات تبعولي، الإيمان تبعي، وطريقة ردة فعلي على الاشياء. يعني عمليا كيف عم بحكي مع حالي. هل أنا دايماً عم حط حالي مثلاً ناحية المصاري؟ هل أنا دايماً من جماعة مد جريك عد بساطك، أو كل الناس اللي معهم مصاري حرامية؟ معناته هيدا هو الشيء اللي أنت قاعد تزرعه كل يوم، والله قال لك أنا عن ظنك، أنت بدك هيك بعطيك، ما بحلل لك، خلص بدك هيك بعطيك هيك. هو مرايتك، أو الكون هو مرايتك. بدك تغير هيدا الشيء، بدك ترجع للأصل. طب كيف فيك تغيره؟ بدك تروح على البيسك معتقدات، تسأل حالك من وين جبتها؟ Where did you get it from؟ أو مثل ما بقول صلاح الراشد، من باعك هذه الفكرة؟ من وين جبتها؟ So go back. هو شيء أنت قررت تآمن فيه، ولا أهلك والوعي الجمعي زرعوه فيك من الأفلام، من كل شيء صار معك بدون وعيك، بدون ما انتبه؟ فإذا صار وقت أنك توقف وتقول هاي الفكرة ما بقى تناسبني. حتاخد وقت، لأنه عقلنا بده حوالي 28 ل 40 يوم ليرجع ينعمل له ريوايرنج إذا كل يوم اشتغلت عليه. يعني شوف هدول كلهم من نعم الله، تولز أعطانا إياهم تنشتغل عليهم. ما بيصير أنا أعرف أنه أنا عندي القدرة أعمل كل هالتغييرات بحياتي، وبالآخر أقول تعرف هو بده هيك. لا، ما هو بده هيك. خلص هلا نحن جينا على الحياة، روحك ما بهم انت حتكون غني ولا فقير، اسود ولا ابيض، مريض ولا معت، ايا كان الموضوع، بس you have the choice انك تقوم برسالتك على افضل وجه، بانه انت تستوعب القوانين الكونية وتشتغل على اساسها. it's a game بالنهاية، it is a game. طيب هون بدي ارجع للادوات اللي بتستعمل، وهون عادة بتكون اكتر شيء فيه شك عند الاشخاص لما بيكون نحن عم نستعمل ادوات او افكار او مدارس او اديان او اي شيء. هل انه مش اساسية هي عملية العلاج انه ممكن تكون باي شيء انسان بيآمن فيه؟ يعني اذا كان من اي معتقد، او مثلا انت بتعالجي يمكن بالصوت او بالموسيقى، انا او I focus on psychedelic games. اوكي، ممكن يكون في حدا تاني بيعالج بغير طرق، طريق. او عنده يعني ممكن بالاغاني، او عنده باي او بالدين. يعني او بالدين، يعني هي بالنهايه ادوات معينه. انت برايك انه هل الادوات ما إلها مش هي الاساس، بمعنى انه regardless مهم نحن نوصل نكتشف حالنا بغض النظر؟ يعني هل انت مستعده تغيري الادوات على حسب إيمان الشخص فيها ولا لا؟ Absolutely. 1,000,000%. بيجيني عالم ملحدين، بيجيني عالم كتير اللهويين، بيجيني عالم يعني هيك كل شيء ممكن تتخيله بيجي على حسب كيف الشخص تربى. يعني إذا خيان بنفس البيت، ربوا من نفس الأم والأب، كل واحد طلع شيء، لأنه كل واحد كان عنده تجارب شيء أثرت على معتقداته، فبالتالي بدنا نستخدم أدوات مختلفة على حسب شخص للتاني. ما في one right way تتوصل، ما في one right way. في عندك هدف، نية حقيقية بدك توصلها، حتوصلها. بدك تقعد تعمل silent meditation 40 يوم لحتى تحاول توصل للطريق، which is by the way I'm gonna do it very soon. بدك تعمل psychedelics، بدك تعمل hypnotherapy، بدك تعمل علاج، بدك تعمل شو اسمه psychedelic games أو psychotherapy games. I'm sorry معلق معي psychedelic. ففي كتير طرق لحتى نوصل. there's no one right بس way. معناتها يعني لو قطعتك، معناتها الأدوات مش أساسية. أنا it is يعني complementary. it's just complementary. طيب معناتها إنه يعني شو بيقولوا الهدف يبرر الوسيلة. يعني في حدود، لا ما رح نروح. أنا بدي غيرها. يعني معناتها أنا ما عندي إيمان بهالتولز اللي أنا عم بشتغل فيها. كيف يعني؟ ما أنت عندك، نحط مثل كتير سخيف. في مرة وحدة قالت لي بالميك اب you can use anything for anything. يعني بتاخد مثلا في عندك الاي شادو بيكون بني، هو ذاته فيك تستعمله for contouring. so it's fine. انت ما عم تعمل شيء شاذ،
بهذا الموضوع. شوف شو التولز المتوقعة أو الموجودة عندك المتوفرة عندك بتزبط معك، استعملها. تولز ما انعملت لحتى يقل إيمانك فيها، تولز انعملت لحتى يكون في عندك more options. يعني بدل ما أكون أنا عم حط لك بس صحنين قدامك، حطت لك بوفي، روح اختار المناسب لإلك. ما يعني هي ما لها علاقة بموضوع قديش عندك إيمان فيها ولا لا. you have choices. على فكرة وحدة من أهم نقط قوتنا كبشر التشويس. نحن دايما عنا الاختيار، وهي دايما بتفوتنا. بيجيني كتير مثلا صبايا او نسوان ما بيكونوا مبسوطين بزواجهم، او حتى رجال من وقت للتاني، بس انت منك شجرة، قوم تلحلح، قومي، مش عاجبك you have the choice انه تفلي. شو بيصير هون؟ معتقد انه لا بركي حياخد لي الاولاد، او انا حاتعتر ما حيكون قادرة عيش حالي. هيدا بيرجع لمعتقد الشخص. اصبح تول تبعها هي انه تقوم بالخطوة. يعني action. Sometimes you just need action. طالما انوجدت النية ما بقى تحط excuses. So you have the choice. لأنه العالم بيعلقوا فيها عايشة، بيعلقوا بالوسيلة. يعني بمعنى أنه أخذ جملة أو أخذ شيء معين أو أخذ دين معين أو فكر معين، وبيعتبر أنه هو الحل وهو الخلاص. هيدا صار محدوديات. والله واسع، بس نحن المصرين أنه ندلنا هيك بس خط واحد. بس هيدا ما بيعني انه هيك هو الله. هاي فكرتك انت عن الله، هاي فكرتك انت عن العالم، عن الكون. عطاك many options. جرب، شوف. اكتر شيء ممكن يخوف الناس هي انه يفكر برا الشيء اللي تربى عليه، لانه بخاف كتير الله يحاسبه، يحرقه، ما بعرف شو يعمل له. بس الله كتير أرحم من هيك، وكتير أجمل من هيك، وكتير أعمق من هيك. بدليل إنه في كتير ناس ما بتآمن باللي أنت بتآمنه، بس فعلا عايشة سلام ومبسوطة وعايشة ببركة. طب يا ترى شو هيدا؟ هاي مأجل له إياهم يعني لأيام القيامة. ففي أشياء كتير بتخليك تسأل حالك مرتين وثلاثة. وأنا بحس إنه نحن اللي عم نحط المحدوديات على حالنا. وللأسف في كتير أسياد اجت لحتى تحط لنا بالمسطرة ليش ممنوع تفكر، اوعك تسأل عن الروح وكذا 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 وكذا. بخوفوا للواحد كرمال شو؟ بالنهاية كرمال شو؟ مش كرمال السلطة، مش كرمال أنا دلني اتبع هالشيخ أو أيا كان هيدا الشيء. ليه؟ ما هيدا هو بالنهاية بشر مثله. ما في حدا أحسن من التاني. نحن عنا سول بلان. أنا بمطرح هو بمطرح، أنا بكوكب هو بكوكب. it doesn't matter. المهم أنا أقدر قد ما فيي أوصل للمعنى الحقيقي لشو عم بعمل بهاي الحياة ولا الله. بس عايشة هيدا كونسبت بياع. بس كمان بدي أقولك إنه هيدا الكونسبت اللي هو روحاني بكل أشكاله، إذا كان شكله ديني أو شكله علمي أو spiritual. كمان هو كونسبت بيبيع، لأنه بيريح نوعا ما، بيعطي الخلاص. يعني قصدك الدين أو أي الدين أو أي إيمان بأي شيء سوبر باور، أنه بيعطيني الخلاص. لأنه بخوف. طيب بس ما أنت عم تستعملي نفس الشيء. كيف يعني؟ يعني أنت عم تستعملي لو بغير أشكال معينة، عم تستعملي الناس حاجتهم لهيدي السوبر باور اللي كانت بأي شكل معين. ما أنت ما عم تجي لعندي لأنه أنا مش مؤمنة بالله، أنت عم تجي لعندي. يعني أنا عايشة DNA تبعي وحدي كتير مؤمنة بالله، أنت عم تختار تجي لعندي. أنا ما عم بيعك سوبر باور، هاي DNA تبعي أنا هيك. أنا بالنسبة لي الله موجود فيي وبراتي، بس مش موجود حصرا على أو حكرا على السجادة أو بالجامع أو بالكنيسة مثل ما حكينا. هاي عايشة. بدك تروح تعمل أسلوب تاني، متوفرين. ودايما أنا على كلمة روح الحق الطريق اللي انت بترتاح له. I don't care عندي ولا عند غيري. انا ما عم بيعك لا فكره ولا بطيخ. بالنسبه لي انا هيدا المؤمن فيه، واللي شفته اشتغل علي وعلى ميات والاف الناس بالجروب هيلينج. انت حابب تجرب هالطريق يا ميت اهلا وسهلا، ما حابب ما بدي منك شيء ولا فارق معي اصلا شيء. انت حر، عندك الطريق، المهم تشتغل على حالك. يمكن انا ماني مآمن بالتولز. عم تحط حالك كتير when you're talking about the tools. It's just a way. يمكن ما نحط يعني you are limiting yourself. أنا ما التولز سخيفة مرات. Yeah, but you didn't explore everything. لا بس you did not explore half or quarter of what's out there. You're just judging from seeing the idiots who meditate to really run away. No, there's so much depth in that. Like meditation من 1 ل 10 بتفرق
it takes you to أبعاد تاني. نحن في أشياء بنعملها 4 أشهر تدريب لنفتح العين الثالثة. بصير بغمض عيوني بعرف شو الشكل اللي حاطه قدامي، شو اللون اللي قدامي. Do you understand how powerful this shit is؟ أنا I'm not doubting the result, I'm doubting the tools. طب ما كيف عم نوصل للريزلت؟ there are tools. يعني إيه بس أنا مثلاً ما بآمن بتولز معينة. مثل شو؟ الصوت. Do you know الصوت كيف بيشتغل؟ لا انه بيشتغل. Do you know how it works؟ هيدا جهل يا لا ما بيشتغل بالموسيقى، ما بيخليني ارقص مثلا. Okay, do you understand how sound healing works؟ علميا مثبت. هلا ما ضروري ادرس كل شيء، وانا بقول لك علميا مثبت مثل ما عم تقولي لي. انت ما فيك تقول ما بآمن فيه بدون ما افهمه. مثل ما عم تقولي لي الابراج وعم تقولي لي الكواكب وعم تقولي لي هالاشياء كلها. ما بحكي انا عن اشياء ما بفهم فيها. لا هي ممكن تكون علميا بتاثر، بس انا ماني قادر آمن فيها لدرجة إنه تخليني تغيرني. لا. Based on what? Do you not believe in it? So I'll tell you something. I'm gonna make your life much easier. I'm gonna give you a session when I'm back, and I take it seriously. I'm gonna give you one of the psychotherapy sessions that I do. I'm gonna do for you sound healing. Okay? Anyway, أنا رح أعمل بماتشا a group sound healing. تعالوا شوف. The things you will feel in your body is different. Now علميا شو عم بيصير؟ لما نطرق الساوند بول، الذبذبات هاي الفايبريشنز literally go into your cells، وبتعيد تحريك المي بالخلايا لحتى تنفتح والمسارات عندك وتمشي. مطرح الوجع بصير يوجعك أكتر لغاية ما يفك. That's why people do it regularly, maybe كل أسبوع كل كذا. When you infuse it بالنية الصح things change. تقول لي نية كلاب. خليني فهمك إياها. سامع واحد اسمه دكتور إيموتو؟ لا. خليني فهمك. دكتور ماسارو إيموتو هو سايكولوجيست، الله يبارك له بعلماته. هيدا الرجال صيني ولا ياباني ولا I think ياباني، بيحب كتير يشتغل ويكتشف المي. How does water really work؟ راح عمل شيء اسمه رايس اكسبيريمنت، أكيد في كتير ناس سامعين فيه. أنا عملتها 2-3 وموجودة عندي على الهايلايتس. جاب 3 كبايات رز، عباهم مي، وكل يوم راح لعند أول كباية يحكي معه بصيغة يقول بحبك. بده يشوف، بس هو كان بده يشوف تأثير مشاعرنا وكلامنا على البشر التانيين. ونحن 75% من جسمنا مي، حتى قدامنا برز. بحبك. التاني كان يقول you're stupid، أو هيداكي thank you، هيدي you're stupid. والثالثة كان يتجاهلها بس ليفرجينا نحن شو بنعمل بولادنا لما نطنشهم وما نعطيهم اهتمام. بعد 28 يوم which is how much قديش مخك بده وقت ينعاد الريوايرنج تبعه. اللي كان يقلها شكرا دلت بيضة وحلوة وريحتها حلوة، اللي كان يقلها انت غبي صارت سودة، اللي كان يتجاهلها عفنت. كلنا قلنا شو عم تضحك علينا. رحت انا جربت افتح الهايلايتس تبعك، هلا افتحها، روح افتح الانستغرام تبعي. جربتها 2 مرات بس، جربتها على الاي لاف يو اي هيت يو. كنت اتخيل اي لاف يو بنتي، كنت اتخيل اي هيت يو حدا من الناس اللي بيشتغلوا معهم ما بطيقوا، كنت بس لشوف انا شو عم بعمل بهالعلاقه تبعيتنا. النتيجه بليز تشيك ات. تعالوا رجع قال لي اي دونت بليف ان ذا تولز. تعال العلم يا عمي، خليني اثبت لك اياها علميا، بعدين قل لي انا حر. جربها بعدين قل لي انا حر. ما بيصير انا اقول اي دونت لايك تيراميسو بدون ما جرب التيراميسو. I like tiramisu. I love tiramisu. I want to show you, yeah? So I tried it twice, you can try it. Anyone can try it, yeah? Just to show you what we've been doing. Okay, هون عم فرجيكم كيف عم نلزقها. So هاي ال I love you after 28 days. وهاي ال I hate you after 28 days. طيب خلينا نقول صدفة جربت رجعت مرة تانية. جربتها برز أصفر. الانترنت عندك بطيء. اوكي طلع حكمت. هاي ال I love you after 28 days. بحياتك شوف ال I hate you. أوف. This is what you do to your life when you complain. This is what you do when you don't believe. This is what you do to your relationships. If you don't, it's your choice. شو قلنا نحن؟ اوتك be your choice. حبيبي مبسوط بحياتك، خليك. منك مبسوط maybe try different
modalities or tools. If it works it works, if it doesn't work خليك على الحياة المعتة اللي انت عايش فيها. This is always my answer to people. يعني إذا أنت الأسلوب اللي عايش فيه كل عمرك عم يعطيك الإفادة، I'm very happy for you، مبسوط وبركة ورزقة وعلاقات، ما بدك شيء، خلص أشياء بتكون بسيطة. بس منك مبسوط try something else. trying something else ما بيعني إنه أنت جربت كل شيء. جرب قد ما فيك. أنا قلت لك لما بلشت أدرس هذا الموضوع درست كتير أشياء، أكسس بار، على هيبنوثيرابي، على سايكوثيرابي، على كل شيء ممكن تتخيله. بالآخر اخترت الأشياء المناسبة لإلي واللي أنا حسيت إنه أنا مقتنعة فيها كتير كتير وبقدر أقدمها للناس. نايس. I'm very passionate about this. لا مبين واضح. عم تقنعيني. بس there is no one right way. يعني اللي بيمشي معك ما ضروري يمشي معي، ما ضروري تآمن بكل شيء. مزبوط. بدي أسألك، أنت بلشتي كفاشن ديزاينر، كان لازم هذا السؤال نسأله أول شيء. شو اللي خليك تنتقلي؟ وهل إنه الموضوع طلع من تروما، من مشكلة معينة جواتك، إنه أنت كنت عندي كمان طفولة صعبة، أو حسيتي حالك إنه أنت بحاجة لتفوتي بهيدا المجال لتعالجي حالك، واكتشفتي إنه فيه علاج أو فيه إفادة لأي إنسان وحبيتي تفوتي فيه؟ يعني ما بدي أعطيك الأجوبة. Very interesting question. Very very interesting question. للحقيقة هاي القصة بتختلف كتير من معالج للتاني. أنا ما عندي طفولة تروماتيك، ما عندي يعني ما عندي التروما صار معي كارثة بحياتي وشفت حدا عم ينقتل. نو ما صار معي هذا الموضوع. بس في شيء كان عم بيصير معي أنا وبرحلة الأزياء. كنت كل ما عم بتطور أكتر بالأزياء كل ما عم حس حالي عم بختنق literally بكل معنى الكلمة. كنت أقوم بنص الليل، ما بنسى أقعد قوم صلي بنص الليل وابكي واسأله لله. بالنسبة لي عم بحكي مع الله دخيلك اللي في أكتر من هيك. طبعا أنا وقتها ما سامعة بشيء اسمه اللاوعي، ما سامعة بشيء اسمه لاوعي ولا your real power ولا أي شيء من هذا النوع ولا الروحانيات. أنجأ سامعة بدكتور نفساني. فكنت دلني على هالشيء وحس حالي عم تحكي مع حالك يا هبلة، لا حدا عم يسمعك ولا لحدا رح يرد عليكي. بس كنت دايما عم بتطلع انه في شيء غلط، لانه انا كنت اشتغل بتي في. هذا التي في كان كله اخبار وعم حس اكثر واكثر it's not resonating معي. اوكي انا عم بشتغل بالازياء بس في شيء بروحي عم ببلش يختنق. تعرف when you don't live your truth، لما ما تعيش حقيقتك بصير الكون يحشرك بكورنر لتوصل لمطرح تقول I can't breathe anymore. ما بقى في تنفس، انا مش عم عيش حقيقتي. ففي شيء بيضحك انه انا وصغيره كان عندي هيك بروحي اعتقاد او ايمان انه الواحد على عمر 33 بيكون انسان مكتمل. بس هاي فكرة وكانت عندي إياها. فالشيء اللي بيضحك إنه إذا بتتذكر يا حكمت، أنا وقتها عملت كومبيتيشن مع براند كتير كبير as a designer وربحت الكومبيتيشن، والمصاري كان لازم أتبرع فيها لأي جهة خيرية، فتبرعت فيها لبنك الطعام المصري ونزلت على مصر. وعلى عيد ميلاد 33 أطلقنا حملة وقتها تلاحم، اللي هي عملنا كوتس بتصير sleeping bags للاجئين السوريين بوقتها. هلأ هون أنا اكتشفت البيربس تبعي. كنت عم بسأل حالي بس I don't have what I مني كامل، يعني I don't have everything that I dreamed of بوقتها. هلأ it took me شوية وقت لأستوعب إنه لا أنت هون فعلا اكتشفتي رسالتك بالحياة. ومن وقتها أخذتني يمكن سنتين ونص لحتى ابعد كتير عن الفاشن بطريقة بطلت اشتغل. يعني هلأ بشتغل بعدني بالفاشن بس بطريقة كتير مختلفة، ودلني ماشية straight forward تجاه هدفي. ما في يوم شكيت بالأزياء. كان عندي شك اطلع منها يرجع يجيني مثلا a big opportunity، اسأل حالي يا عمي ليه على طول الحياة عم ترجع تجيبني لهون؟ خلاص أنا حاسة إنه في كتير amazing designers، ما ضروري أنا أكون عم بعمل هيدا الشغل. يعني واي ليه هيك بحس إنه الكون عم يدفشني back to design. بعدين اكتشفت ليش، لأنه one way or another كانت عم تجيبني لعند أكبر عدد من الناس لحتى بلش هاي الرحلة. وبعدين اللي صرت أعمله إنه أول طلعت السوشيال ميديا كنت كتير أطلع أحكي عن الحياة بالإجمال. فيجي ناس هيك يقولوا لي إن شاء الله جابرك يعني أنت بالأزياء. قالوا I don't know، والله ما بعرف، عن جد ما بعرف. It was just very natural و very very organic. وبيوم من الأيام إجاني بنفس الشهر 5 مسجز من ناس قالوا لي إنه أنا جربت أنا ما وصلت للقاع هيدا، أنا عمري ما وصلت لمطرح. يعني كنت دايما
احكي الناس من منطلق خبرتي المتواضعة بالحياة. شو يعني 33 وقت 34 35 34 تقريبا. بقى لقيت هون أنا أنه ما عندي هاي الخبرة أنا أقدر فيدهم. صرت بحبش ودور وادرس واخد كورسز وادرس وشو بدك different tools. أخذت كل شيء في tools ممكن تتخيلها، استثنيت البعض اللي did not resonate with me. ما في يقول هن صح أو لا لأنه بشوف غيري بينفع معهم، بس أنا ما كتير اقتنعت فيهم كعايشة، ما عرفت حبهم كتير لحتى مارسهم على الناس. وخليت الاشياء اللي بتمط بصلة لإلي واللي حسيت انه هي عم بقدر انا فيد الناس فيها. لانه اذا انت منك مقتنع بهاي التول ما حتقدر تفيد اي حدا. لو ما انا مقتنعة 100% بالشغل اللي بعمله ما بيكون فيها الافادات وهالالاف الجريت ريزلتس الحمد لله يا ربي. بس هيدا لا يعني انه الكل حيستفيد على ايدي. you know what I mean. لانه سبحان الله يعني هاي التغيير كتير حلو. في ناس حينفع معها كذا، في ناس حينفع معها كذا، وهذا شيء كتير حلو. المهم انه نوصل للهدف النهائي. انا حضرت كنت بالحفله اللي البيرثداي سيلبرتي بيرثداي، بس كنت كتير مبسوطه. بس بتذكر على الميكروفون شفتك قد ايه مبسوطه. كنت عم تحكي عن حمله التبرع اللي صارت بمصر، وصراحه يعني اعطيتيني انرجي غريبه. انا بوقتها شفتك قلت هالبنت اول شيء مرتاحه مع حالها، طريقه تعبيرها عن نفسها مثل ما بتحب هي بتعبر، وعجبني إصرارك كتير. يعني من بعدها كمان صرت تابعك وشفت، وعجبني إصرارك على اللي أنت هلأ عم تعملي regardless عن رأيي فيه، لأنه ممكن يكون عندي رأي مختلف. بس أنا بلشت لين نوعا ما. anyway جلساتي مفتوحة لك بأي وقت. بس اللي أثر فيه فعلا هو إنه إصرارك أنت على اليوميات اللي عم تعمليها، وإنه الشيء ممكن واحد يوصل لهدفه عن طريق إنه يحط براسه الشغلة ويعملها كل يوم كل يوم كل يوم، ولو بدون ما يستنى قبول من العالم. وحسيتها فيك هيك إنه أنت ما بتفرق معك العالم رأيها. بعد فترة بغيروا رأيهم لما واحد وعطيتيني هذا الشيء. يعني أنا أخذت منه هذا الشيء ببداية البودكاست. يعني تذكرت شوف قديش you're doing great. حكمت أنا أول ما بلشت أثرت فيه فعلا يعني بهيدا الشيء عايشة. بغض النظر لأنه بتعرفي لأنه بلشنا يمكن مع بعض بشيء جديد. فاطلع بعايشة أقول أنا طيب أوكي يمكن هاي أنا مستغرب، ما هي فاشن ديزاينر شو عم تعمل هلأ، بس إصرارها عطاني قوة. هذا اللي بدي أوصل لك إياه. Thank you so much. اللي بدي أقوله إنه لما تكون رسالتك بالحياة واضحة كتير، على فكرة هاي وحدة من أهم جلسات اللي هي اكتشاف شغف الرسالة بالحياة. لما تكون كتير واضحة، هيدي منا هواية انت اكتشفت انك شاطر فيها، هاي انت نزلت على هالارض لتعمل هالشي. في شي جواتك بيضوي، ما بقى فيك تتلكك، بتصير تفيق متحمس لهيدا الشي. عادي في طلعات ونزلات لانه هيدا هو توازن الحياة، بس بالاجمال انت رايح باتجاه كتير كتير واضح. ما في شي بتبطل تعمل مبررات ليه ما عم نو بالعكس، بتصير تحط كل الاسباب وتخلق كل الاسباب لحتى تدلك مكمل بهذا الموضوع. اللي كنت بدي اقوله انه انا اول ما بلشت اول ناس ما امنوا فيي هني اهلي، لأنه كانوا هن كتير بعاد عن هيدا الموضوع ولا سامعين فيه. يعني إذا أنا نفسي كنت أتمسخر يمكن على هيدا العالم إذا سمعت عنه أنه شو انرجي وشو بطيخ وشو هيدا عم يتهبلوا علي. عادي، ما نحنا we were in disbelief لغاية ما شفنا بعيننا بكل معنى الكلمة. اللي عملته أنه أنا ما بررت حالي لأي حدا من أهلي ولا جربت أشرح ولا أي شيء. خليهم يحكوا اللي بدهم يحكوه، أنا دليتني مفوكسة على اللي عم بعمله. بعدين صاروا يجوا الناس لعندي لايف يسائب انه حدا من اهلي هونيكي ويصيروا يدعوا لي قدامهم ويقولوا لهم عرفت علي كيف تجيك لوحدها. يعني هلا بعد كذا سنه من هذا الموضوع في كتير افراد من عائلتي بياخذوا المواعيد وبينطروا بالشهر والشهرين لحتى تجي الجلسه تبعيتهم. لما انت تركز على اللي انت عم تعمله وتكون مآمن فيه، هون شو قلت لي انت؟ الغايه تبرر الوسيله. ما بدي اقولها غلط، هي ما مزبوطة، بس انه for the sake of هاي الconversation خلص انت مآمن بهيدا الشيء ونيتك صافي. دايما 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 بقول للناس صفي نيتك. حتى بالبودكاست تبعك خلي يكون عندك الهدف وراها القيم
انت ليه عم تعمل هيدا الشيء. يس اوف كورس حيكون في بالنهايه نجاح وايفنتشلي مصاري وشهره، بس شيلهم هدول شوي على جنب. هدول لازم يكونوا النتيجه الطبيعيه للشيء الاساسي اللي انت عم تعمله. انت ليه عم تعمل هيدا الشيء؟ so always اسال حالك ليه عم بعمل هيدا الشيء، واذا هالشيء ما عم يطلع معك اخترعه، آمن فيه، مثل البذر زرعها وغذيها. تصرفاتك كلها بتتغير بهيدا الموضوع. لما أنا هدفك عايشة، أنا بدي أشوف الناس قد ما فيها عم مثل النور عم بيشعلوا شعلة بعض وينور هالعالم، لحتى أنا وبنتي وولاد بنتي يصيروا كتير مبسوطين بحياتهم. عبري، عبر غيري، عبر هالتول، عبر ال100 تول المتوفرة. I don't care. ما بيهمني. هلأ تلقائيا لأنه نيتي كتير صافي من هيدا النوع، بصير أنا مرتاحة بالأشياء اللي عم تصير بحياتي، وبصير في عندي تجليات، لأنه لما تصفي نيتك الكون بيعكس لك يعني. عايشة، كتير من اللي بيحضروا جلساتك هن نساء أكتر من رجال. مزبوط. هلأ وان يمكن بتعالجي أمور أو شغلات يمكن أنتمت أكتر أو إلها علاقة بعلاقاتهم ومشاكلهم يمكن العاطفية أو شيء، لأنك كمان امرأة فممكن تساعديهم من وجهة نظرك. بس موضوع تاني بدي أحكي إنه أنت يعني كيف فيك تعالجي موضوع له علاقة بالريليشنز، وانت يمكن ما نجحتي بريليشن معينة كنت بحياتك فيها وانفصلتي انت وجوزك. وسؤالي، هل انه كان هيدا السبب الانفصال هو له علاقة بتغيير بحياتك قررتي تغيريه من هيدا الباب اللي انتقلتي من الفاشن لهاي العالم اللي انت فيه؟ اوكي، فاذا انفصالي هو نتيجة اكتشافي لحقيقتي، لانه لما الواحد يكتشف حقيقته ببطل فيه دله باسلوب حياته القديم. في اشياء ما بقى تنفع، في علاقات رغم قديش البارتنر بيكون كتير رائع وممتاز ومحترم، بس مش كل شخص محترم انا بينفع اكون زوجته، بينفع اكون معه بعلاقة حميمية. فلما الواحد يكتشف رسالته الحقيقية بالحياة، الحياة بتصير تحشره أكتر وأكتر ليفلتر الأمور اللي بعدها باقية اللي ما بتتناغم مع هاي الحقيقة اللي هو اكتشفها. طبيعي جدا إنه إذا هالعلاقة ما عم تحكي حقيقتي، ما بتعبر عن حقيقتي، يعني أنا ما عم عيش my truth فيها، ما حتنفع. أنا لما كنت بالعلاقة هاي ما كنت افتح تمي عن العلاقات. لما انفصلت، وهي ما اسمها فشلت لأنه علاقة كانت مدتها هالقد، نجحت لهالوقت أو دلت قائمة لهيدا الوقت. لما انفصلت واختبرت زيادة، يعني نطرت يمكن سنة سنتين، هونيك بلشت أحكي بالعلاقات، لأنه حسيت أني أتقنتها، لأنه بلشت أفهم كتير منيح شو عم بيصير معي، طاقة الأنوثة والذكورة، فهمت ليش صار تمشي الأمور أكتر وأكتر معي بحياتي من بعد الانفصال إلى آخره. ما بحياتي بحكي عن شيء أنا مش متقنته، يعني أنا هلأ ما بحكي عن الأطفال الصغار كتير بالعمر، أو بالأحرى خليني ريفريز، ما بعالج أطفال صغار، أنا ما بعالج تحت 8 سنين، لأنه أنا لهلأ ما اكتشفت المفتاح تبعهم. بفهم شو صاير معهم، بس بعدني ما بقدر أحكي لغتهم، ما عندي لغاية هلأ هالصبر إني أقعد أتعلم هيدا الموضوع. بس ما عندي أي مشكل، بشتغل مع المراهقين وطلوع، فاللي ما بتقنه ما بشتغل فيه، وما ضروري أنا أقعد أتقن كل شيء بالنهاية، ما ضروري. خلص في ناس هاي شغلتهم، يعني يروحوا لعندهم. طب بس بتلاقي انه الاشخاص او النساء هن اكتر طبعاً قبول لهذا الموضوع؟ طبعاً هلأ بالعالم بالإجمال عم يكتروا كتير الرجال، بس بالوطن العربي بعدهم الرجال أقل، مع أنه عندي كتير زباين رجال وكتير كوميتد وملتزمين. شو السبب برأيك؟ بعتقد انه الذكورة المجروحة كتير منتشرة عنا بالوطن العربي. بمعنى آخر، يعني إذا طفل بده يبكي بيقولوا له خليك رجال ما تبكي. قدام نسمع نحن هاي، بيطلع هو الصبي مقمع قامع مشاعره، ما عارف يعبر عن حاله. إذا بكي بده يعتبر حاله ضعيف، خلص ببطل يعيش حقيقته. فما بالك بده يروح لعند حدا معالجة تساعده، فيها إهانة لكرامته هاي، فهم علي كيف؟ لأنه بيكون بعده كتير متمسك بالمعتقدات القديمة والإيجو القديمة تبعيته أو الموجودة حاليا عنده. ولكن النساء منفتحين أكتر لحتى يتغيروا، وهي شيء حساسة أكتر. هالحساسية رغم أنه هي أحيانا مفرطة، بس هالحساسية هي باب لأنه هي تفتح قلبها. مجرد ما فتحت قلبها بخلينا نقدر منشان هيك نسبة اللي بينتحروا الرجال أكتر من النسوان. I had no clue about that. ما كان عندي فكرة عن هالموضوع. That's incredible. شوف قديش في قمع لمشاعر الواحد، يعني لحتى واحد ينتحر، يعني هو بالنسبة له ما حدا عم يفهمه.
ما حدا عم بحس فيه، وهو ما قادر مثل ما قلتي، ما قادر يروح يقول أنا بحاجة لمساعدة أو أنا ضعيف. تعرف كم رجال بيعتبر أنا مني مريض لحتى يا حبيبي أنا مني دكتورة أصلا لحتى عالجك. يعني نحن بس كل اللي بنعمله، أنا ما بعرف غيري شو بيعمل، بعرفه أنا شو بعمل. أنا اللي بعمله منطرح منخليك الواحد بأسلوب الجلسات يرتاح يحكي أشياء هو ما منتبه لها، ما منتبه إنه هي هاي معتقدات بالعقل الباطن تبعه. نرجع منجيبها السبوت لايت، منقول له طب انتبه لهاي، هيك انت شايف هاي كيف عم تأثر عليك، بدك تغيرها ولا لا. It's so simple yet so beautiful و so deep، عميقة بشكل كتير كتير حلو. هي it's like a dance للحقيقة. عايشة رمضان، أنا انبسطت كتير فيكي. أنت أنا يعني كمان. كل عمرك حلوة، بس هلأ صرتي حلوة من جوا ومن برا أكتر وأكتر. هيدا انعكاسك. Thank you حياتي. Thanks for coming. Thank you so much. Bye bye. It was beautiful. It was nice.